بسم الله الرحمن الرحيم. يا مهيمن يا عزيز يا الله، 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 يا مهيمن يا عزيز يا
الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله